قال لك فاش كتلاقاي شي واحد من Tinder. والله الا دارك زوينه، تبارك الله. اويلي، حكي لي هنا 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 هنا. لا، حكي لي، حكي حتى الباب، بقى نحك لك تسع. عندك شي صمته؟ لا خويا، والله ما عندي. ديري صوت المعزه، ديري الصوت الخنزير. يا ربي، والله ما باقي نعاود. نوضي تشطحي ليا. والله يا خويا ما كنعرف نشطح. نوضي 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 تشطحي. اشوفك. قولوا لأمي، اي قولوا لأمي، قولوا لأمي الفراق جابوا ربي. قولوا لأمي، اي قولوا لأمي، قولوا لأمي بروكسل كتبها ربي. قال لك فاش غادي نرجع من الغربة ونجيب معايا القوريه. ماما، اليوم جاي عارفك على حبيبتي الجديدة. ماما، جاي عارفك على حبيبتي نونو. Oui. تعي تفضلي يا عمر. وهي ناري. Ça va؟ فرجيني فرجيني جمالك يا عمري. حبيبة ابنك الجديدة. هيك قبرني انا. حبيبي. تعي تعي. جايب معاه المهم هما الوريقات. قال لك هذه هي المعنى ديال عامرة في خاويه، ياك؟ هذه قهوة عامرة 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 ديال الصح، في قهوة خاوية خاوية، عامرة بخاوية. عامرة في خاوية، ياك؟ ها ماما، كنخاف بنتي، زعما ماما كتقول كنخاف على بنتي من الزنقه. انا في الزنقه، هي ماشي انا. مالك اخويا شكتي جاي وانت ترجع، زعما انت هو القبيح. والله يا بوكش نحيد الكراطه وكاع الله. ايه، مرا في بوسطة راجل، برافو. فاش كتقولي لصاحبك صورني. سير على ابو محمد، سير صورني من هنا موطور، سير سير. انا كنبان. تا هو كيبان. أوف. خونا هارب ليه. السلام عليكم. هو بغى نصاوب شهادة الوفاة لحظة ديالي أنا. كيفاش؟ ديالك؟ اه، بغا نصايب شهادة الوفاة. لمن بغيت شي واحد؟ بغا نصايب نحطها في الدار، لما تولد شي حاجة يلقاو الدار موجود. لا، راه حتى كيموت الانسان هذا كيصوم. ياك؟ ما يمكنش تصايبها وانا حي؟ لا. صافي حيد. قلت ما يدار، ما عنده ما يدار. اللهم يصيب شهادة الوفاة. واش كل نهار نديرو كسكسو؟ انا كنبقى ساكت، انايا ما كنقدرش. شنو هاد المهزلة كنعيشو؟ واش كل نهار نديرو كسكسو؟ محمد لو هذا خوتي. يا ربي السلامة، السبت دير كسكسو، الحد ديرو كسكسو، الاثنين ديرو كسكسو، الثلاث ديرو كسكسو، الاربع ديرو كسكسو، الخميس ديرو كسكسو، الجمعة ديرو ديرو كسكسو، السبت ديرو كسكسو، الحد ديرو كسكسو. شد. واه. حشومة حشومة، كسكسو ديروا لهم شوية ديال، ديروا لوبيا، ديروا طويجين، ديروا. وهنا غادي نسالي التقشاب ديالنا. الا ضحكتوا عجبكم la vidéo، ديروا لي j'aime و commentaire زوين وصيفطوا لي les vidéos في الانستغرام ديالي، غنخلي لكم في اول تعليق. الله يعاونكم.